صباحو. حابب بحكي لكم عن تحت سابع ارض. انه صراحة انا ما كنت متوقع هيك، لانه في كتير اسباب يخلوها مالها هيك. توقيت حساس، رمضان كريم علينا وعليكم، جمعة مباركة. الوقت حساس والنمط الموسيقي كتير جريء، مخاطرة كبيرة كان، بس انتو دايما بتأثبتوا لي انه ما في شي بيصعب عليكم. الحمد لله، والف مبروك الي وإلكم على النجاح. بحبكم انا. والاهم من كل هاد انه نحن بعدنا متصدرين بقوائم بيلبورد ليفانتين والوطن العربي بأغنية دكتور. الحمد لله. بس اللي حاب احكي فيه اكتر هو ما بعد رمضان. حيكون في كتير اشياء حلوة انا مجهز لكم اياها، وبوعدكم بمستوى ليس اقل من عالمي، لانكم تستحقوا هذا الشيء. انتم مالكم جمهور عادي، تحبوا حنان يا حلوين. صباحو. او ما بعرف اذا انا نسيت خبركم او انتم ما انتبهتوا، بس نحن هلا حاليا الستة عالميا بتحت سابع ارض.